بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا صدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمره نكسه بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناهم من نطفة وإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير رسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته للذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ورحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون وسلم رضي الله تعالى عن أصحاب الرسول الله أجمعين وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم إن الله الغفور الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبينا من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق علينا حيا وعلينا موت وعلى إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله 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 نستغفر الله العظيم ونتوب إليه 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة وآية الكرسي وثلاثة منه هو الله أحد والمعوذ المجتمعنا هاهنا بسببهم المغفور الحي القيوم الحبيب عمر بن حامد الجيلاني والحبيب حسن بن توفيق بن شهاب وحبابة شريفة سعود بنت عدروس بن شهاب أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمة والدينا والخاصة وجميع أمواتنا وأموات المسلمين عامة آثابكم الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحي الدائم البقاء الحاكم على خلقه بالفناء محيي الموتى ومميت الأحياء. أحمد على ما صرف من الغضاء واشكر على ما أتلف من النعم وضاف من الألا صرف من الهواء. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له ذو البهاء والثناء والعظمة والكبرياء. شهادة أحيا بها موتنا وأموت عليها مؤمنا وأموت بها آمنا وأدخل بها الجنة مع من كان من الموحدين ساكنا آمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء سيد الأصفياء صلى الله عليه وعلى آله الأتقياء وعلى صحابته وسائر الأولياء آمين. صلاة دائمة بلا انتهاء باقية ما لها انقضاء. آمين. اللهم إنا نحمدك على ما هديتنا له من الإسلام آمين. وعلمتنا له من الأحكام. آمين.
حتى جعلتنا ممن يهتدي بهديك ويدين بدينك ويتبع سنة نبيك ويدمن تلاوة وحيك ويتشرف بكريم خطابك ويطالع حكم كتابك الذي أنزلته على سيدنا محمد خاتم أنبيائك المؤتمن على أنبائك فجعلته شفيعا للمؤمنين وحدا للعالمين ورحمة للمصدقين عصمة للموقنين آمين. اللهم اجعلنا ممن يؤمن بوعده ووعيده آمين. ويتلذذ بعادته وترديده ويقرأ بترتيله وتجويده ولا يتعدى حدا من حدوده ويعتصم به من الشيطان وجنوده آمين. ويبلغ به من رضاك إلى مقصوده. اللهم تجاوز عنا ما قصرنا فيه من تلاوة ما رتلناها آمين. وقراءة ما تعملناها وحمد على غير طهارة أهملناها وأعمال ندبتنا إلى العمل بها فيه وما عملناها واغفر اللهم لنا بحرمة كل سيئة ارتكبناها أسررناها أو أعلناها آمين. تجاوز عنا بحق كل خطيئة أخطأناها آمين. اللهم اجعلنا ممن شهد بفكان له حجة آمين. ولا تجعلنا ممن شقي به فعميت عليه محجة آمين. اللهم ما تفضلت به علينا في هذه الساعة التي جمعتنا فيها قدرتك آمين. وألفتنا فيها مشيئتك آمين. على تلاوة وحيك وقراءة كتابك آمين. من دعوة صالحة استجبتها آمين. أو قراءة تقبلتها أو بركة انزلتها أو مغفرة انعمت بها أو رحمة تفضلت بها آمين. ونسألك اللهم أن تجعل ذلك تحفة منا وهدية عنا صلة منا إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى المهاجر الله العبد أحمد بن عيسى الفقيه المقدم الحبيب محمد بن علي با عليه وسلم الرحيم ثم إلى المقدمين ثاني عبد الرحمن زكاب وأولاده 19 والمنتسبين إليهم والآخذين عنهم ثم إلى الحبيب علي بن أبي بكر السكران وأخلاف عبد الله بن أبي بكر السكران ثم إلى الحبيب الإدروس الأكبر ثم إلى الحبيب أحمد شعبي الأكبر ثم إلى الحبيب أبو بكر بن سالم ثم إلى الحبيب عمر بن الرحمن العطاسي علي بارات ثم إلى الحبيب عبد الله بن علوي الهداد ثم إلى الحبيب أحمد بن زين العبدي ثم إلى أرواح كافة أولياء الله في مشارق الأرض إلى مغارب آباريا وباريا منهم الحبيب حامد بن علي الحداد وأخي الحبيب محمد بن علي الحداد ثم إلى صاحب التربة الأبي علي بن شيخ السقاف كافة المقبورين بمقبرة السقاف ثم إلى صاحب التربة الحبيب أحمد بن حسن الحبشي ثم إلى عبد الرحمن بن محمد المنور ثم إلى عبد الله بن سالم الكاب ثم إلى عبد الرحمن بن عبد الله العبدي ثم إلى عبد أحمد بن حامد الكاب ثم إلى عبد علي بن أحمد بحسين ثم إلى صاحب التربة الحبيب البركة الحبيب أحمد بن شيخ وأصوله وفروعهم ثم إلى الحبيب عبد الله بن عيدروس بن شهاب ثم إلى الحبيب عقيل بن محمد بن يحيى ثم إلى الحبيب طنجران شريف علي بن شيخ أبي بكر بن سالم ثم إلى الحبيب طنجران شريف علي بن حسين بن ثم شهاب إلى الحبيب محمد بن حسين بن شهاب ثم إلى الحبيب عمر بن حامد الجيلاني الحسني ثم إلى الحبيب حسن بن توفيق بن علي بن حسن بن عبد الله بن شهاب ثم إلى الحبابة الشريفة المرحومة إلى رحمة الحي القيوم صعود بن إدروس بن شهاب الذي جمعتنا بسببهم وعديتنا للتراؤم عليهم اللهم أرسل عليهم رحمة من عندك وتب بها من إلى خمر بها من أذلهم وتبلغ بهم رزقك أكمل وتنيل بها من ثوابك الزلا واغفر اللهم لنا ولهم اللهم إنهم أمسوا فقراء إليك نادلين ببنائك متعلقين بحبل رجائك منقطعين أهلهم وأحبابهم مباركين أخوانهم وترابهم ملتحفين بأثواب ترابهم
راجين لما يعد لهم من ثوابهم مشفقين مما يعد عليهم من عقابهم قد سمع بهم إليك الأجحاء وجاد بهم الأظناء وتقلى عنهم الأخلاء وفارقهم الأحباء برأ منهم الأولياء وأنت أرحم بهم من أحبابهم وأن عليهم من أحيائهم وأتب عليهم من أخلاقهم وأرفق بهم من آبائهم وأبنائهم اللهم فارحمهم رحمة الدنيا إليهم واغفر لهم مغفرة تنعم بها عليهم واجعل قراءتنا نورا لهم يسعى بين أيديهم اللهم اجعل القرآن العظيم أمنا لهم يوم الفزع وأمنا لهم على حول المطلع وزلفى لهم إليك عند المرتجى يوم يأتوك وحدانا فرادا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينهم أمدا بعيدا والق اللهم في عليهم بحلف صالحهم وتديم على الصلاة ثباتهم ترحم بهم أحياهم وأمواتهم وتجبر بهم ما صدع من قلوبهم وفقدانهم وتتبع بهم الظلم من أشياء بوجدانهم وتعزمهم بالصبر الجميل من بعدهم اللهم إنا نتوسل إليك اللهم إنا نتشفع إليك بأوجه الشفعاء لديك وأعظم من أقسم بحقه عليك لكن النبي الطاهر الذكي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وآل بيته الذين أذهبت عنهم الرجس وطهرتهم تطهيرا اللهم اسقنا وقنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا جليلا سهلا سبقا آمنا دائما اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم لا تحرم كافة الحاضرين في هذا المكان مزايا إحسانك واقسم لنا ولهم نصيبا من لطائف امتنانك وتغمدنا وإياهم بعفوك وغفرانك ومن علينا وعليهم وعلى جميع المسلمين بمغفرتك ورضوانك واجعلنا يا ربي من المفلحين الناجحين الفائزين البارين وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين صلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين صلى الله عليه وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك الفاتحة من حكى بجاي سيد الرسول صلى الله عليه وسلم الفاتحة كما تقبل منا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. البقاء لله. Ma'asyiral habaib hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Pada petang hari yang penuh berkah ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala bi'aunillah bitaufiqillah kita telah dikumpulkan Allah di musala yang penuh berkah ini untuk bersama-sama
melaksanakan tahlilan hari ketiga daripada keponakan kami, anak kakak kami, Sayyid Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Taufik bin Ali bin Hasan bin Abdullah bin Syahabuddin. Kami mewakili kakak kami, Akhina Taufik, yang sekarang beliau berada di Garut, mengucapkan ribuan terima kasih pada para habaib, para asatidz, para ikhwan sekalian. Dari semenjak beliau masuk rumah sakit, keluar masuk rumah sakit, sering kita Fatihah ke syifa. Memang subhanallah ikhwan, ibrah buat kita galau-galau. Hasan ini terhitung masih sangat muda, umur masih di awal 30-an, dan sakitnya juga begitu cepat datang dan langsung mengalami sakit yang cukup berat. Sampai pada akhir sebulan setengah sebelum pewafatan beliau itu sempat masuk rumah sakit untuk cuci darah, dan itu memang berat karena rumah sakitnya jauh dan kondisi-kondisi macam-macam. Dan kami yakin insyaallah Allah berikan bermacam penyakit untuk beliau, tidak lain dan tidak bukan kecuali Allah pengen mengangkat derajat beliau, pengen mengampunkan dosa-dosa beliau. Ibn akhi Sayyid Hasan, alhamdulillah beliau cukup lama mengenyam pendidikan di Abuya Ustaz Umar Abdul Aziz di Rubatul Muhibbin, belajar, beribadah, dan termasuk salah satu khususnya beliau hobinya berkhidmah. Bahkan sampai selesai mondok pun beliau kalau ada acara di Rubat, kalau beliau mampu dia akan datang untuk tujuan berkhidmah. Dan alhamdulillah beliau juga diizinkan Allah mondok di Tarim di Hadramut, tepatnya di Darul Mustafa. Sebelum ke Darul Mustafa beliau sempat belajar sambil berkhidmah di Sompok, tempat anak amyali kita Ustaz Umar Rafiq. Lalu dari situ beliau berangkat ke Hadramut, mengenyam pendidikan kurang lebih 4 tahun di Darul Mustafa. Selesai balik alhamdulillah beliau berdakwah di sekitar Garut, di daerah Malambong, buka majelis-majelis ilmu di masjid, di musholla, dan juga di rumah. Kemudian alhamdulillah dengan izin Allah beliau menikah dengan seorang syarifah asli Palembang, tinggal di Lahat, putri daripada Sayyid Ali Zaid bin Syahab, dan beliau dikaruniai 2 orang anak masih kecil ikhwan. Ini diantara ibrah buat kita yang masih muda-muda. Ya, penyakit itu begitu cepat datang, dan subhanallah bukan berbagi kesedihan, tapi ini qadarullah masyafa'al, kita nerima alhamdulillah ala kulli hal. Di saat Hasan ini sakit, terakhir kurang lebih seminggu kritis di rumah sakit, 2 anaknya juga masuk rumah sakit. Nah, alhamdulillah yang besar sudah balik, yang kecil mungkin masih dalam perawatan. Nah, di sini kami mewakili secara pribadi dan mewakili keluarga besar Al-Habib Ali bin Hasan bin Syahab, khususan Akhina Taufik dan juga mertua beliau, sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran antum pada hari ini. Dan juga kemarin kami tidak pengen membebani kita banyak pergi tahlil, waktu kita mungkin punya kesibukan, jadi kami untuk hari tahlil pertama melokkan di Tanggo Batu. Kebetulan di Majlis Tanggo Batu ada tahlil hall di situ, dan hari kedua melok Ami Ahmad bin Idrus bin Syahab Imam Budi kemarin, dan nigonya di sini kebetulan subhanallah tanpa kita rencanakan tepat hari ini nyatus kami punya umi. Jadi nyatus ibu nigo Hasan, dan kita juga ambil berkah tahlil tadi atas almarhum al-allamah da'i Allah Al-Habib Umar bin Hamid Al-Jailani. Jadi banyak yang kita dapatkan hari ini insyaallah taala. Kemudian karena Hasan ini sempat tinggal cukup lama di Palembang walaupun di pondok, beliau bergaul, beliau punya teman banyak. Di sini kami mewakili almarhum dan keluarga memohon minta maaf kepada rekan-rekan, teman-teman yang pernah mondok, mungkin pernah kenal beliau, bergaul sama beliau. Kalau ini Hasan punya salah sikap, salah ucap, tolong dimaafkan. Kalau ada hubungan yang sikapnya hutang-hutang atau janji yang belum terlaksana, betul untuk dipelemangi, hubungi sama kami, insyaallah kita selesaikan dengan cara baik. Dan terakhir, mengingat Hasan ini meninggalkan seorang istri dan 2 anak yatim masih kecil, minta tolong habaib didoakan, mudah-mudahan istri berikan Allah ketabahan, keteguhan, dan terus menjadi perempuan yang solehah, mampu mendidik 2 anaknya, dan juga akhi Taufik dan kakeknya juga 2 anak yatim insyaallah bisa tumbuh dengan sehat wal afiyah, sehat wal afiyah, sehat wal afiyah, dididik dengan sebaik-baiknya sehingga menjadi anak yang soleh dan solehah insyaallah taala. Mungkin ini saja baik rahimakumullah, jazakumullah bisa kami sampaikan mewakili akhi. Jazakumullah khair jazaa atas kehadiran antum.
dan kepada para habaib pengurus musala Muara khususnya kami terima kasih selalu memberikan fasilitas untuk kami yang tinggal jauh di Palembang, dari Palembang ada hajatan bisa berbuat seperti ini di kampung Muara ini. Hadza ma aqulu lakum astaghfirullahaladzim. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi menyampaikan undangan mewakili rekan-rekan alumni Pondok Pesantren Al Khairat Bekasi. Malam ini kami jadi tuan rumah acara Isra wal Mi'raj, acara Badal Isya di Majelis Habib Abdullah bin Idrus bin Syahab, di Majelis Habib Abdullah bin Syahab di Sungai Bayas. Peringatan Isra wal Mi'raj diadakan oleh Majelis Bulanan Dalail Khairat Jaturi sama sekali. Malam besok Ba'dal Maghrib di Musholah Thaibah. Jadi majelis ini kita gabung ke Thaibah besok. Majelis malam Rabu biasa di Muara, Ba'dal Maghrib gabung di At-Thaibah. Kemudian penutupan rangkaian Isra Mi'raj akan diadakan di Pondok Pesantren Jamiatul Khairiyah Nurung Abadi, pesantren Ustazah Umi Kalsum. Mengingat tempat agak jauh dan juga Isya agak mundur, jadi diharapkan kalau bisa kita hadir dari sebelum Isya. Jadi diawali salat Isya berjamaah, setelah salat langsung dimulai acara tersebut. Biar tidak terlalu larut, nanti kita bubar acaranya. Itulah yang bisa kami sampaikan. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf kepada habaib hadirin sekalian, kami menyiapkan sedikit makanan yang mungkin bisa dibawa pulang, ya, buat dibawa pulang, dan untuk tamu-tamu Syiban Asatis kami mungkin memberikan sedikit juga makanan untuk dimakan di ini tempat. Tolong yang puasa ini kita bentuknya juga kresek pakai bawa balik, jadi antum bisa bawa balik. Tolong yang puasa dinjuk duluan, yang puasa dinjuk duluan. Untuk yang piringan makan di tempat kami cuma menyiapkan tidak banyak, mengutamakan asatis dan syiban. Jadi kepada yang muda-muda kami